عليكم كيف دايرين؟ بخير، اموركم هانيه. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله تعالى. اليوم فلوق جديد ومختلف في لاشين. اليوم انا في كازا في دومارس وبالضبط عند السبا ديال مدام تازي. جيت اليوم غندير واحد لي دو سوا ان شاء الله، غادي نتقاسمهم معكم. غادي نوريكم شنو غندير اليوم عند مدام تازي في السبا ديالها، وغنوريكم لو سبا كامل اشنو عندهم فيه اشنو كيديروا فيه. غنوريكم داكشي مرحله بمرحله. لو سبا اللي بغا يعرفوا فين كاين راه كاين في دومارس في حي المستشفيات. اي واحد دخل دو مارس وسول عليه راه باين ومعروف. راه وحنا جينا اللي بغى يجي راه بجي بي اس، يعني راه ما غاديش تلف، ما غتمشي لا هكذا ولا هكذا. يلا هو معايا، يلا هو معايا نشوفوا السبا اشنو فيها. الوغ اول سوا غادي نبداو به هو لو سوان اونتي فيرجيتور. ها هو دابا بدا خدام كيف ما كتشوفوا. انا ان شاء الله كيف ما غادي نساليو البنت اللي كتخدم هاد لو سوان غادي تشرح لينا شنو كيدير، لاش كيصلح هاد لو سوان هذا، شنو هما لي زيفي ديالو. شحال المده حبيبه ديالي كيبقى؟ فيها 17 دقيقه. نشوفوا الريزولطا. دابا اللي مختصه في هاد لاباغاي ها هي غتدوي لنا على هاد لو سوان هذا. دونك العلاج هاد الماستر هادي فيها بليزيور بروغرام. دونك فيها لا فيرجيتور، فيها لاكني، فيها لي بروغرام اونتي تاش، فيها بور الراجونيسمون، بور لي برولور، زعما تو سورت دو برولور. Donc pour les soins minoxidil aujourd'hui c'est anti-vergéture. Ça dépend des couleurs. Elle a une vergéture puis la couleur rouge باش كيحيد لينا دوك لي تراس ديال دوك اللي كيكونوا عندنا في لابو اللي كيكونوا حمرين. دونك وي دونك على حسب لي فيرجيتور بارفو كيكونوا دي فيرجيتور قدام ولا جداد. دونك بالنسبه لي سيونس سا ديبون. بالنسبه لي فيرجيتور اللي كيكونوا قدام تبدل كيفوتوا العام، تبدل فايت العام باش هما كيتعرفوا قدام كيطلبوا بزاف ديال الحصص. دونك بالنسبه لي فيرجيتور اللي كيكونوا جداد دونك كتكون اون كور سوفيزونت اننا هذا، وضروري تنالتيرنيو افيك اون كريم. هادشي علاش خصنا ننصحوا العيالات ولا هادو اللي كيكونوا يلاه ولدوا، يعني من بعد الولاده ديالهم او لا هذا يديروا سيونس ولا دو، يعني غتكون كافياهم، يعني ما غيحتاجوش الا خلاو طوال المده غيكون حتى لي سيونس غيكثروا عليهم. اون كور ديال 10 الحصص على اساس فهمتي باش يتبعوها ياك. وابخي حيت الا فاتت العام خصك بليزيور كور، تقدر خصك من 10 للفوق ما كتبقاش يعني غطوال عليها، خصك صح عليهم القضيه. وتنصحوا بيان سور السيده انها تشرب الماء مزيان، باسكو الماء الا ديزيدراتات لنا لابو سي نورمال كيبغيو يخرجوا لي فيرجيتور. واخا تكون سون غروسيس سون بزاف ديال لي فاكتور، كاين غير الغوط، كاين غيس بلا حتى شي حاجه غادي يبانوا فيها لي فيرجيتور. دونك دابا كيما كتشوفوا الدريات الصغار دابا كيخرجوا فيهم لي فيرجيتور، يعني ما عندهم لا غروسيس لا حتى شي حاجه، ما كيشربوش الماء مزيان، ما كتكونش لاليمونطاسيون ديالهم مقاده. دونك خاص بزاف ديال لي فاكتور باش كنحافظوا على لابو ديالنا. سي نورمال كنهتموا بها باش تبقى ديما مزيانه ونقيه. دونك بالنسبه لي بروغرام ديال لاليت سا ديبون كل بروغرام شحال فيه ديال الوقت و سولون تيب دو بو. هذا با البيضاء ماشي فحال البرون، ماشي فحال صافدير السمراء، يعني سا ديبون لو بروغرام و سا ديبون لا كولور ديال لابو. يعني كل مرة وشحال كتحتاج ديال الوقت وشحال ديال الوقت ولا سيونس سا دور. دابا السيده اللي عندنا اون بلوند بارفوا هذا البروغرام ديال فيرجيتور كيطلب فيها غير 15 مينوت، بور اون برون كيبقاو حتى 22 مينوت بروغرام. دونك على حسب لابو، يعني نتوما كتشوفوا لا دام كتشوفوا كلشي عاد كديروا لها البروغرام اللي غيجي معاها. وي بيان سور. ميرسي بوكو. وكدير لو كور اي لو فيزاج. لو فيزاج في تو سكي فوتو راجونيسمون ولا لاكني ولا اي حاجه. دونك كدير لو كور كامل، ما عندها حتى شي ايفي سكوندير، ما تنخافوا والو منها. الحمد لله. انا دابا دزت غندير لو سوان الثاني واللي هو فوالا سي لا بريسوثيرابي. هادي غنخدموها بور لا ريتونسيون دو الناس اللي عندهم لي جامب لورد، بور سي كوم ان دريناج مانويل ولكن هو افيك اباراي تيدير بحال ان ماساج دو كومبريسيون دي كومبريسيون دير. دونك تيخدم في لي بارتي اللي فيهم لي غانغليان، فهمتي. هاهي لاباراي
وهي البنت كتركب لي هذاك الشيء، انا غادي نوريكم ملي غتكمل ليها. الوغ دابا هي لبست لي هاد ما عرفتش شنو هما لي بوت Les bottes avec une sonde abdominale. الوغ دابا خدماتها راه بداو كيتنفخوا. لاباغي اللي غادي تخدم هي هادي، نتوما كيف ما كتشوفوا راه انايا ناعسه بهادو النص ديالي التحتاني. ها هي بدات كتخدم لاباغي. الوغ هاد البروغرام هذا فيه 25 دقيقه. هاد البروغرام هذا شنو كيدير؟ دابا البنت هي خدماتو لي ومشات، كيحيد الانتفاخ من الذات. اي بلاصه عندنا في الجسم ديالنا منفوخه كيزول ليها الانتفاخ، وكيبقى 25 دقيقه. المده ديال هاد لا سيونس فيها 25 مينوت. تشرح لنا الاخت كل اباغي عندهم هنا في السونتر في السبا ولاش كتصلح. اول وحده هي هذه، هي هاد لاباغي. انا المهم هادشي ما غاديش نعرف فيه قدها تبارك الله، هي اللي غادي تقول لكم هذه ديالاش هاد لاباغي. Voilà, هذيك c'est la lumière pulsée. هذيك la lumière pulsée c'est pour traiter les poils. Donc باش نحيدو les poils définitivement, l'épilation définitive. Épilation totale pour le corps Totale كامل، pour يعني le ممكن corps. تحيد 100% ما يبعدش Tout type de peau, كاع لي بو كيمكن نخدموهم وما فيها حتى شي effet secondaire. وفيها une peut-être là c'est pour le photorajeunissement, c'est pour le visage, c'est pour les rides. حتى هي ce sont des flashs, c'est de la lumière pulsée juste pour les rides. Tout ce qui est éclat, دابا هذه كتخدم جوج ديال الحاجات، بور لي ريد et pour l'épilation totale اللي ما كتعاودش تنوض نهائيا. oui c'est ça. La Brasilift, c'est pour augmenter le taux de les fesses, ça veut dire كنخدموا على لا بو. الناس اللي بغاو يكبروا المؤخره، المؤخره كيسولوا الاغلبيه ديال البنات دابا ولاو كيسولوا على كيفاش باغيين يكبروا المؤخره ديالهم. هاد لاباغي خاصه، هاد لاباغي خاصه سون دو فونتوز كيف ما شفتي معايا كيهزوا لا بو ياك كيف ما كتشوفوا جوج. دابا باش تشوفوا مزيان سون دي فونتوز كيهزوا لا بو وابري كتبقى شي 30 مينوت بور لو بالو. كنبقاو نزيدو لانتونسيتي فيها شاك فوا تنزيدو لانتونسيتي باسكو ممكنش نبداو من الاول بشي حاجه بانتونسيتي شحال تاع سيونس تقدر تحتاج؟ دونك اون كور فيها 10 سيونس ولكن تنالترنيوها تنالترنيوها مع l'electrosimulation. Ce sont des électrodes qui ont le renforcement des muscles parce que elle agit sur la peau. Ou l'électrostimulation elle agit sur le muscle, c'est-à-dire on renforce avec le muscle. Ou soit une séance de faire des ventouses avec l'électrostimulation ou une séance de faire le Brasilift alterner avec des exercices. Ou les exercices bien sûr tu connais squat, tu connais le renforcement de le grand fessier. ندوزو لاباغي الثانيه. Oui avec هذه c'est la pressothérapie. باغي الثالثه اللي غنهضروا عليها اليوم. اي هذه سي لا كريوليبوليز، صافي هذه كتجمد الدهون بالتبريد. دونك كتخدم بواسطه التبريد. كنخدموا كاع لي زون بحال لو فونتر لي بغا فيها دومونطون لي كويس كو تشوفال كلشي لو كور في الجسم كله. غير هي تدار 3 الحصص، يعني لا كور ديالها فيها 3 الحصص، حصه وحده في الشهر. يعني 3 موا كل شهر ديرها مره. وي وتنصحوا السيده تشرب الماء مزيان، تحاول دير لا مارش بوندون هذاك لو موا باش دوك لي غريس كيزيدو ديستوكاو داكشي اللي جمدناه بلاباري خاصو يديستوكا من لو كور وينزل. دونك خاصها دير وتكون بطبيعه الحال واحد لاليمونطاسيون ايكيليبر. دائما كنقولوها خص التغذيه تكون متوازنه وصحيه والرياضه ضروري بالموازاه مع هادشي ضروري بوغ افوار ان تري بون ريزولتا. ميرسي بوكو الله يخليك. دونك نشوفوا لا فوتوكير. الفوتوكير هذه سي ان سوان دو فيزاج. هادي oui c'est avec de la LED. هذا سي كومبيني avec de la lumière كيف ما شفتوا معايا عندنا لي لوميير. Donc ou avec un masque. Un masque c'est de l'appareillage. Ce sont des masques à base de vitamines. فيه عندنا كل ماسك فيه بحال دابا l'hydratation, le raffermissement, les rides, l'acné. Donc chaque سورتو فيزاج دابا
جوست لو فيزاج هذه كنشوفوا كل كليونت شنو لا كور اللي كتقدر دير باسكو هي من 6 حتى ل 12 سيانس دونك تنشوفوا كل كليونت شحال غيخصها شحال السيانس ديالها شحال بالنسبه للغافيرميسمون لي ريد كيطلبوا بحال دابا دوك 12 سيانس باسكو بور لي تريتي بالنسبه لاكني ليدغاتاسيون بحال دابا الخريف دابا الناس كيقولوا يدغاتيو الفيزاج ديالهم هذا سا ديمونط با بوكو دو سيانس زعما 6 سيانس سي سوفيزون وحده حتى لجوج في الاسبوع وكتعطي النتيجه وسورتو ليكلا بعدا لا بروميير سيانس لا سيانس نيت سي ليكلا غادي نديرو ان شاء الله هادشي ان شاء الله غنديرو انا ان شاء الله يا ربي كنتمنى ان شاء الله غير يساعدني الوقت والحظ ان شاء الله غنبقى ندير لهاد باغا ندير لي سوان باغا ندير شحال من حاجه ان شاء الله يا ربي عند السبا ديال المنتازي 100% تريتي لي غريس دونك فيها بارتي ديال لا ليبوسيسيون دي زوند هادو وفي بارتي دي سي بور اسبيراسيون دي سي دو لا راديو فريكانس دونك سي كومبيني هادي بور ديستوكي لي غريس باش كتديستوكي الدهنيات الشحمه من الجسم ولا الجسم كنحيدوها دونك كنديرو 2 سيونس باغ سيمين هادو ضروري 2 سيونس كنديروهم من بعدين باش في هذوك لي 3 جور اللي الوسط كنشربوهم مزيان باش ينزلوا لينا لي غاس وصادون ريزولتا او بو دو لا 4 سيونس كيبان النتيجه تبارك الله يعني لو سونتر فيه كل شيء ما غتحتاجش تمشي لبلاصه واحده اخرى يعني الا دخلتي السونتر غتلقاي كل شيء اي حاجه بغيتيها حمام ريلاكساسيون اي حاجه غتحتاجها المراه غتلقاها عندكم في السونتر تبارك الله عليكم لا قلت هي هاد لاباري هادي غتشرح لنا البنت كما قلت لكم هذه اخر ما كاين في لي زاباري اللي غتهضرنا عليهم البنت دابا هذه كيف ما كنعرفوا هذه دغا فاسيال اللي دابا معروفه ولي طوندونس دونك بالنسبه لي لا فاسيال سي ان سوان بروفون صافي كيدخل داخل البشره باسكو كيتخدم افيك دي اسيد ساليسيك اللي كيخدموا لا ساليسيك دونك تنخدموا بها لابو تنغانسيو باسكو سا كونتيان بليزيور ايتاب دونك فيها لا راديو فريكانس فيها الكود تندير الريفراديسمون فيها السكراب باش كنحيدو لي زامبورتي لي بوان نوار كلشي دونك وفيها لي زولتراسون وهذا الشيء كنعطيوهم افيك دي فيتامين ضروري كنخدموا افيك دي فيتامين لاباغي باش كيدخلوا في الجلد مزيان وكيعطيو يعني النتيجه كتكون 100% وي باش كيدير هادشي سي ان سوان بروفون سي با بحال كاع لي سوان اللي كانوا صافي لي سوان اللي كنا كنعرفوا عاديين فيهم غير لا فابور والماسك هذا نو هذا سا كونتيان دي فيتامين وكيدخلوا ديريكتومون تيبان لك الفيزاج تيعطي لك لا النضاره كيعطي بزاف بليزيور هذا وبالنسبه لي كدير لي حصه وحده في الشهر مره واحده حتى هو بالنسبه لابو اكنيك كنقدروا نديروا صافي الناس اللي عندهم حب الشباب بزاف وداكشي كتقدر ديري وحده في 15 جور كتقدر ديري وحده تقدر ديرها 2 فوا باغ موا 2 فوا باغ موا كنشوفوا على حساب لي سوان وكنشوفوا حتى لي فيتامين كي فا افيك هذا فيتامين سي سي ان اونتي اوكسيدون دونك تيخدم على اللي فيه الفيتامين سي وهذا تبارك الله عليه تيخدم على لابو تيعطي الريزولتا تيعطي الريزولتا بسم الله هاد لاباراي فوالا هادي سي الاوبر هادي كدير فيها دي زيكزارسيس كيف ما شفتي هاد لا بلاتفورم سي موبيل هادو حتى هما هاد لي سي موبيل صافي كيمشيو على حساب لا ديال لا بيرسون دونك وديك الساعه اون فا افيكتوي زعما بلوزيور اكزارسيس que ce soit des exercices pour brûler la graisse, que ce soit des exercices pour الناس اللي كيكون عندهم c'est-à-dire perte d'équilibre الناس اللي كيبغيو يخدموا لا proprioception دونك فيها كوتي ميديكال وفيها لو كوتي استيتيك يعني فيها جوج حاجات دخلهم في بزاف د الحوايج وكنمشيو افيك دي زيكزارسيس وفيها دي سيانس وتوجور كنخليو لي سيونس تيبقاو عندنا ارشيفي باش كنشوفوا لاميليوراسيون كيفاش كانت ما بين لا سيونس الاولى وفي النص الاخرى كنشوفوا لا فورس لا كورديناسيون كلشي كنشوفوا كلشي دونك سي ان اونسومبل واخا تبان لك راه ما ساهلاش يعني تبارك الله راه فيها شحال من حاجه ما ساهلاش وحتى لي زيكزارسيس اللي فيها صافي دير بحال درتي سيونس دو سبور دونك كتعرقي دونك بزاف يعني داكشي اللي غتحتاجي ديريه في نص النهار ولا هذا تقدري ديريه في ساعه ديال المكان تجي ساعه وفيها دي زيكزارسيس و سا دوموند كونسونطراسيون زوينه فوالا كيف ما شفتي معايا هذه سي لا سيلو ام 6 هذه سي نيميرو 1 مونديال لونديرمولوجي دونك هذه كتريتي لنا تو سكي سيلوليت غريس ريتونسيون دو كوم بحال دابا كدير لي دريناج لي جامب لورد بزاف عندها بزاف ديال الخصائص
يعني كتقدر تخدم بزاف ديال الحوايج في وقت واحد. زوينه كتخدم لو كور كامل وفيها بليزيور بروغرام، تقدر تخدم اون بارتي لي لوكاليزي، تقدر تخدم لو كور كامل كله يعني غتبروغراميها انت وشنو بغيتي على حسب ثاني لا كليونت، باسكو في الاول كنبداو ان دياغنوستيك سولون لو دياغنوستيك كتشوفوا لا كليونت شنو واش صا ديموند انها تخدم لو كور كامل ولا تخدم غير البارتي في لو كور ولا غير الفوق ولا غير التحت. كنمشيو على حسب البيلون اللي درنا وعلى حسب لي طو دو غريس على حسب لا ريتونسيون دو وكنبداو لي سيانس ديالنا. دونك لي سيانس ديالها هي سي 10 سيانس، كتبداي 10 سيانس دابا en raison de 3 fois par semaine. Après كيوليو 2 من بعد ان شاء الله نقاطع كنعطيو من بعد ان شاء الله، حيت غيبقاو يسولوني الناس بطبيعه الحال على لي بري. ان شاء الله من بعد غادي نشوف معكم اشنو هما لي بري، نقدر ديك الساعه نحطوهم للناس في انستغرام ديالكم ولا في ديالي ولا هذا ان شاء الله، باش الناس يعرفوا شنو هما لي بري ابوبري تقريبا كل سيونس مثلا شحال كدير كل وي سي سا. ولا كور هي سورتو كتكون اون كور فيها بالنسبه لا سويا مزيان باسكو سي ان سويفي. دونك تبعي اون كور ولي سيونس ابري زعما الا سيدا راجوتي دي سيونس تيكون دي سيونس دونتروتيان. دونك غير كتبقى دير وحده في لا سيمين بشويه وفيها اون بارتي ديال لو فيزاج هادي سي اسونسيال. Donc pour le visage, il y a plusieurs programmes, qui programme détox, qui est raffermi, qui est bzaf ديال les programmes, qui est pour le décolleté. Donc elle agit sur le corps ou le visage. والفيزاج يعني هاد لاباري تقدروا تقولوا تلقاو فيها كلشي اللي بغيتي، كلشي اي حاجه بغيتي. ومعروفه لا سيلفيام 6 باي ال بي جي معروفه عندنا، معروفه في العالم كامل. شكرا بزاف حبيبتي المعلومات على حطيتي. كلهم ديال ايكيبي تبارك الله، داكشي غزال. ديال الحمام كنت باغيه نصور لكم لي صال ديال الحمام الداخل مي عامرين، ما عندناش كيفاش نديرو. المره الجايه ان شاء الله غنجي ندير انا الحمام وغادي نصور لكم لي صال كيفاش دايرين. اجيو تشوفوا معنا لي صال ديال تحت كيفاش دايرين. هادي كوتي ريلاكساسيون. دوماج بغينا نشوفوا الحمام، بغينا نشوفوا ساره المره الجايه ان شاء الله. بغينا نشوفوا لي صال مي عامرين كما كتشوفوا. هذا بارتي كلها راه فيها لي صال ديال الحمامات ديال الماساج. دابا عامرين المره الجايه ان شاء الله كنوعدكم غنجي ندير واحد لو سوان الفيزاج وغادي ندير الحمام ان شاء الله، وغادي نتخاصموا معكم حتى هو ان شاء الله تعالى. السبا ديال مدام تازي اللي غنخلي لكم الانستغرام ديالهم في صندوق الوصف، وغادي نطري لكم ان شاء الله حتى في الانستغرام ديالي. اللي بغى يدخل يسول، المهم غير باش تشوفوا السميه ديال لو سونتر مزيان. الاستقبال كان غزال من عند الاخت وجدان، شكرا بزاف لاله يخطي، والاخت حتى هي شكرا بزاف على المعلومات اللي عطيتينا على لي زاباراي كاملين. شكرا لك بزاف. ان شاء الله المره الجايه كيشعب لكم سيغ غنجي ان شاء الله ان شاء الله مساج وسوان ان شاء الله كلشي. يلا تبقاو على خير.
يلا سلام عليكم. شكرا. سلامة. الله يخليكم.